خبز التنحيف السحري، جربيه لمدة أسبوع وشوفي الفرق بنفسك على الميزان. ما هي مش أي وصفة عيش عادية، ده عيش خالي جلوتين وسريع بدون ولا عجن ولا تخمير، ورغيف واحد هيشبعك لساعات طويلة. وكالعادة في الفيديو قلتلكوا على بدائل نوع الدقيق اللي أنا استخدمته علشان الوصفة تبقى مناسبة لكل أنواع الدايت وكمان لمريض السكر. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم وشوفوا الفرق على الميزان وفي المقاسات بعد أسبوع. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها في الوصفه، اول حاجه معايا بيضه، والعجن هستخدم فيه علبه من الزبادي اللي معايا دي 105 جرام. هشوف هحتاجها كلها ولا اقل ولا اكتر، هنشوف مع بعض. اكيد كالعاده هقول لكم على بدائل للزبادي واحنا بنشتغل مع بعض في الوصفه. الزبادي والبيض يكونوا بدرجه حراره الجو. الدقيق اللي انا هستخدمه هو جميع الاستعمالات الخالي جلوتين بتاع شركه سنبله الفرات، وده بيكون شكل العلبه اهو. تمام. ده بيتكون من مجموعة من أنواع الدقيق، زي مثلا دقيق رز بني ودقيق رز أبيض، صمغ عربي، قشور سيليوم. خطير بجد في النتيجة النهائية للوصفة، تحفة. فاستنوا بقى معايا وانا بشتغل في الوصفة، هقول لكم على بدائل كتيرة جدا لنوع الدقيق ده، وكل واحد يختار من انواع الدقيق اللي انا بقولها اللي مناسب لنظامه الصحي. الكيتو دايت يشوفوا ايه النوع المناسب ليهم، الدايت العادي ومش متوفر عندهم الدقيق ده يشوفوا الدقيق المناسب ليهم، مرضى السكر هكذا. معايا كمان بيكنج باودر. طيب اول حاجة هنزل بيها كده في الطبق هو البيضة. هضيف عليها ملح وفلفل، رشة من الفلفل، رشة من الملح، حوالي كده نص علبة الزبادي في البداية بالشكل ده، وهسيب النص التاني واحنا بنشتغل. طيب وانا بشتغل كده هقول لكم ايه بديل للزبادي في الوصفه. طبعا ينفع جبنه قريش، ينفع اي نوع جبنه بيضه كريمي، ملح خفيف. يعني الناس اللي عندها حساسيه من الالبان عموما مش هتنفع معاها الوصفه دي. وهنزل بكل كوبايه الدقيق بالشكل ده، ده كوب معياري من الدقيق. كمان هضيف حوالي نص معلقه كبيره كده من البيكنج باودر، واقلب بقى واشوف العجينه هتحتاج مني الزبادي تاني ولا ايه النظام. وانا بشتغل كده هقول لكم على بدائل للدقيق ده. ينفع جدا دقيق اللوز، ودقيق اللوز ده مناسب للكيتو دايت ولمرضى السكر. ينفع كمان دقيق شوفان، دقيق شعير، دقيق حبه كامله، دقيق ذره. كل انواع الدقيق دي هتنفع، كل واحد بقى بيختار المناسب ليه. زي ما واضح معاكم كده العجينه واضح ان هي ناشفه، شايفين؟ فهزود تاني من علبه الزبادي واحده واحده بقى. يعني علبه الزبادي دي هننزل بيها تدريجي لغايه لما تشكل معانا عجينه طريه سهله التشكيل. ولا اسهل ولا ابسط من كده وصفه لمعجنات خاليه جلوتين تقدري تعملي بيها اللي انت عايزاه، اي شكل معجنات تحبيه. الدقيق ده انا جايباه منين؟ ده يا جماعه من شركه سنبله الفرات، بتطلبيه اونلاين او بتلاقيه على المواقع برضو متوفر. شوفوا شكلت معايا عجينه طريه ازاي. طيب انا هكمل النقطتين اللي باقيين في الزبادي دول. ما تكونش عجينه مكتومه، ما تفضلوش تزودوا في دقيق لدرجه ان هي تبقى معاكم مكتومه، هتاخدوا نتيجه وحشه جدا في المعجنات. لازم العجينه تبقى طريه بالشكل ده اهو. فيها تلزيقه بسيطه، لما اجي اعمل كده في تلزيقه بسيطه بس هنتغلب عليها واحنا بنشتغل دلوقتي حالا عادي جدا. طيب دلوقتي انا حطيت في ايدي مسحه كده بالظبط من الزيت عشان اقدر امسك العجينه واشكلها عادي جدا، وتشكليه بالحجم اللي انت عايزاه. مثلا انا هعمل الحجم ده، ليكي حريه الاختيار، عايزه تسيبيه عالي كده براحتك. فانا هبططها شويه عن كده، شايفين اهو، وارصه في الصينيه مدهونه مسحه زيت. يعني تشكيل العجينه بجد ولا اسهل. بعد ما خلصت تشكيل العيش بالطريقه دي هبدا ادهن الوش بتاعه بصفار بيض متخفف بخل وفانيليا. ولو مش عايزه خطوه الدهان دي بلاش منها خالص، بس طبعا هي بتدي لون ذهبي لذيذ، عامله زي بتبقى يعني الحاجات بتاعه الافران كده. كده معايا بيكون شكل العيش النهائي. دلوقتي هدخله الفرن على درجه حراره 180 لغايه لما يستوي. وده بيكون معايا شكل العيش يا جماعه في النهايه، شايفين؟ قعد في التسويه حوالي 10 دقايق، ما بيغيبش خالص. لما بياخد لون ذهبي من تحت بالشكل ده بتطفي الفرن وتفتحي الشوايه لغايه لما ياخد لون ذهبي من فوق الوش، ريحته تجنن. وعلشان يفضل معاكي طري لما بيطلع من التسويه تغطيه بفوطه او تحطيه في كيسه علشان يبقى معاكي طري ما ينشفش. والكميه اللي انا عاملاها هي دي، طلعت معايا رغيفين كبار كده، وزي الكايزر كده عملت 3. تعالوا كده نشوف بقى جمال العيش من جوه.
معايا سكينة كده وهبدأ ان انا افتحه بالشكل ده. بصوا الجمال، شايفين مستوي كويس جدا ازاي اهو، شايفين؟ طيب انا هحشيه جبنه بيضه، انا ضايفه عليها قطع من الفلفل والطماطم والزيتون، ممكن ازود كام قطعه كده من الخيار. كل ما كان الخضار اللي هتاكليه اكتر بيبقى احسن اهو. واحلى ساندوتش ممكن تاكليه في الحياه، مشبع جدا، صحي ومشبع، وطعم العيش لذيذ جدا، ما تفرقيهوش عن اللي بالدقيق الابيض حقيقي. بالنسبة للسعرات الحرارية في الرغيف الواحد، هو طلع معايا 5 ترغفة، ممكن تطلعي اكتر او اقل على حسب حجم تشكيل الرغيف بالنسبة لك. انا عملت حوالي 3 ترغفة كده كايزر و2 كبار. الرغيف الواحد فيه 100 سعر حراري وحوالي 3 جرام بروتين. طبعا السعرات دي هتتغير من نوع دقيق للتاني، لكن في كل الاحوال الوصفة مشبعة جدا، وعايزاكم تجربوها بجد. كل واحد يختار نوع الدقيق المناسب ليه ويجربها ويرجع يقول لي رأيه في التعليقات. وخلوني دلوقتي افكركم بوصفتين عملتهم برضو بنفس الدقيق ده اللي هو خالي جلوتين جميع الاستعمالات. الاتنين احلى من بعض. اول وصفة وهي عيش الريف الخالي جلوتين وعالي البروتين، بمكونين 2 وبس. طري جدا وشبه قوي بجد الجاهز، وفي نفس الوقت طعمه لذيذ. احلى ما في الدقيق ده ان هو طعمه ما فيهوش اي حاجة مميزة. في ناس ما بتحبش العدس عشان طعمه، ما بتحبش دقيق الحمص عشان برضو فيه طعم حمص يعني، لكن الدقيق ده بجد طعمه اقرب الى الدقيق الابيض، ما فيهوش اي طعم ونكهه تخليكي تنفري منه يعني. وبما اني قلت عيش الريف، هقول لكم بالمره ان انا عملت في القناه عيش الريف بدقيق الشعير والحبه الكامله. ده طبعا مش خالي جلوتين، ولكن من انواع العيش اللي عندي في القناه، ناجحه جدا بسم الله ما شاء الله. هنا الوصفه من غير بيض ولا منتجات البان ولا خميره، سهله وسريعه واقتصاديه لاعلى درجه يعني. تاني وصفة بالدقيق الخالي جلوتين جميع الاستعمالات، برضو وصفة عيش، ولكن دي انا بسميها فطيرة من كتر بجد ما شكلها شبه الفطيرة. وبصوا ازاي طرية من جوه، تجنن. تقسميها على 4 قطع او 5، تاكلي قطعة بس منهم جنب بروتين كويس وخضار، بتشبع قوي. هسيب لكم اكيد لينك الوصفات دي تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف، يا ريت تقولي لي في التعليقات عايزة انهي وصفة فيهم بالظبط، هبعتها لك لغاية عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامة.